الفسيخ المرة دي مش فسيخ عادي، ده فسيخ مبطرخ. لما عملنا معاكم الفسيخ المرة اللي فاتت وفتحناه معاكم وشفتوا قد ايه هو كان حلو، جات لنا اسئلة كتير جدا. النهاردة قررنا ان احنا هنعمل الفسيخ معاكم وهنرد على كل اسئلتكم وهنعمل تجربة ونشوف نتيجتها معاكم. اول حاجة عندنا سمك بوري مبطرخ، طبعا على حسب انتوا بتشوفوا الفيديو امتى، فممكن يكون موسم البطروخ بتاع البوري او لا. دي سمكة بوري، وعشان تعرفوا السمكة البوري طازة او لا لازم عينيها تكون بتلمع وبتبرق. طبعا بتفتحوا الخياشيم بتاعتها وتبصوا عليها، لازم لونها يكون احمر. تالت حاجة ان انتوا تدوسوا على اللحمة نفسها، لو فضلت غرزة لجوه او حاسين ان اللحمة كده طرية يبقى دي مش طازه. رابع حاجه القشر بتاعها بيكون لازق عليها كده. عشان بقى نجهز السمكه كويس عشان تبقى فسيخ، اول حاجه هقلبها من راسها فوق وديلها تحت وهغسل الجسم بتاعها، وفي نفس الوقت بعد كده هفتح الخياشيم اغسل كل الطينه اللي موجوده جواها دي كويس قوي قوي من غير ما ادخل الميه جوه البطن. يعني ما ينفعش امسك السمكه كده واغسل الخياشيم كده، لازم السمكه تبقى مايله كده واتجاه الميه عمودي على الراس بتاعه السمكه، واغسل الخياشيم فالميه تنزل من تحت من بق السمكه او تطلع من الخياشيم. وما ينفعش نفتح بطن السمك سواء مبطرخ او مش مبطرخ، ننضفه نطلع منه الامعاء وبعدين نملحه. دي طريقه تمليح الفسيخ من ايام القدماء المصريين. وعشان نملح صح ما ينفعش ندخل هواء جوه البطن، يعني ولا هواء ولا ميه ينفع تدخل جوه البطن بتاعه السمك. بعد ما غسلت السمكه وبقت زي الفل الخياشيم بتاعتها زي ما شفت، دلوقتي هجيب منديل هطبقه كده. انا شفتها كويس قوي قوي من بره. هاخد المناديل هفتح السمكه وهحطها جوه الخياشيم بتاعتها كده، هقفلها كده، وهجيب علبه كده او ممكن مصفى لو انتوا عايزين. هاخد برده منديل تاني هحطه في ارضيه العلبه، وهاخد السمكه هخلي السمكه واقفه على راسها عشان لو فيها اي ميه او سوائل تنزل لتحت. هعمل السمك كله بنفس الطريقه وهدخله التلاجة ليله كامله، وتاني يوم في نفس الميعاد هطلعه من التلاجة. بس انا بحب المناديل دي اغيرها تاني يوم الصبح. يعني احنا دلوقتي بالليل، هقوم تاني يوم الصبح هشيل المناديل دي وهسيبه من غير مناديل خالص بقى خلاص. هرجعها تاني التلاجة زي ما هي بالظبط كده واقفه على راسها، وهسيبها 12 ساعة كمان. وبعد ما عدى ليلة كاملة على السمك في التلاجة، بصوا بقى شكله بقى عامل ازاي، بقت ناشفة كده، الديل بتاعها ناشف، مبقاش فيها مية خلاص. احنا جايبين 5 سمكات البوري الكبير المبطرخ ده، بس احنا شلنا 2 عايزين نعملهم مشويين وناكل البطروخ بتاعهم مشوي، وهنعمل ال3 دول فسيخ هيبقوا كفايه قوي علينا. التجربه بقى اللي هنعملها معاكم المره دي، احنا المره اللي فاتت عملنا الفسيخ كله متطري، يعني كل الكميه اللي احنا عملناها كانت متطريه. فخليني اوريكم السمكه المتطريه بنطريها ازاي. بنمسك السمكه كده ونبدا نضغط عكسي على السلسله بتاعتها. هضغط كده ومش هضغط من ناحيه البطن خالص، فمن ناحيه الظهر هبدا اضغط كده العكس بقى. كده احنا عملنا تطريه للسمكه. هعمل 2 متطريين وهسيب واحده زي ما هي كده عشان اوريكم الفرق، او عشان نشوف انه احلى، اللي متطري ولا اللي مش متطري، وانه الملمس بتاع اللحم بتاعه، واللي مش عارف يعرف يشوف الفرق ما بين الاتنين. هجيب طبق هحط فيه ملح خشن 2، هحط على المقدارين من الكوبايه دي مقدار الا ربع شطه كده. بقى هناخد الملح ونجيب السمكه نفتحها. بصوا بقى الخياشيم بتاعتها نضيفه ازاي. هناخد الملح ونحط الملح كده، نحشيها بقى ملح، اكبسوها ملح كويس جدا جدا جدا. انا بقى بحب افتح بق السمكه واحط فيها ملح برضه، وهسيب السمكه على ظهرها كده. دي اللي مش متطريه، دول اللي متطريين. يلا هرش عليها بره كده رشه بسيطه من الملح، مش كتير قوي لان الملح الكتير بينشف اللحم بتاع السمكه. ماشي، هات من هنا. ايوه، الاتنين دول بقى هنحطهم مع بعض. حط عليهم ملح برضو. هو قال لي خلي الراس عند الديل، الراس عند الديل. حط بقى دي في كيس. هنلف برضو عدد لا بأس به من المرات
لفينا السمك كويس قوي. دلوقتي بقى نيجي للمرحله المهمه جدا واللي كان بيجي عليها اكتر الاسئله، نسيبه قد ايه في الصيف، نسيبه قد ايه في الشتاء. الفسيخ في الجو الساقعه بياخد من 10 ل 15 او 16 يوم لو مضطري، لو مش مضطري بيقعد من 20 مثلا ل 21 يوم، وعلى حسب برضو انتوا بتحبوا الملح بتاعه ازاي. اللي انا بتكلم عليه ده الملح المظبوط، في ناس بتحبه عادب فبتطلعه قبل كده. برضو اللي كان حاجه من الحاجات اللي بتسال عليها كتير ان احنا نسيبه فين ونحطه ازاي ونقلبه ازاي. انا قلت لكم ان احنا نقلبه. انتوا دلوقتي حاطينه في مكان ايا كان المكان اللي هو فيه، كل يوم او يومين عشان الجو بارد هتمسكوا الفسيخ كده وهتقلبوا الفسيخ على الناحيه. لما بيتساب من بعد تالت يوم بيبدا يطلع ريحه مش حلوه، ما تقلقوش مبص ولا اي حاجه، بس بعد كده البروسس بتمشي عادي وبتبتدي الريحه تطلع بقى ريحه الفسيخ العاديه خالص. هتشيلوه في اي حته جيده التهويه. ان شاء الله ده هعمل فيه كل اللي انا قلته لكم دلوقتي خلال الفتره اللي جايه، وان شاء الله نفتحه مع بعض ونشوفه عامل ازاي، سواء اللي مضطري او اللي مش مضطري، وهقول لكم بالظبط قعد كام يوم، واشوفكم بعد 10 ل 15 يوم. اللحظه المنتظره. يلا نفتح على الفسيخ. انا قصيت كام كيس؟ لسه الموضوع كتير. بسم الله. الكيسين اهم، ادي اول كيس تقريبا ده اللي فيه 2 وده اللي فيه 1. نفتح على السنجل الاول وبعدين الدبل. الريحه خطيره. تاني هقول لكم مش حلوه يعني فواكه وزهور، ريحته حلوه فسيخ. دي السمكه اللي ما عملناش ليها تطريه. بصوا انا عايزه افتحها على طول، انا بحب اشيل الراس على طول. نفتح بقى من عند البطن بالراحه عشان نطلع البطروخ. شكله حلو شكله حلو. طلع البطروخ من غير اللي حواليه ده. البطروخ المملح. محتاجه بس ايه انضف بقى الفسيخه كده من بره والمكان اللي احنا شغالين فيه اصلا. ننضف بقى البطن. ودلوقتي بقى نفتح الفسيخه من جوه. بسم الله. دي الفسيخه اللي مش معمول لها تطريه، بيبقى فيه لحم كده على الشوك بتاعها، الشوكه، وده شكل لون اللحم من جوه. دلوقتي هطلع اللحم. طبعا نضفت السكينه كويس. بسم الله. بصوا بقى الفص ده، اللحم ماسك نفسه مش مهري، ولسه هندوق بقى دلوقتي عشان نشوف الطعم. حط بقى الحته دي هنا كده، وده النص التاني من الفسيخيه اللي مش متطريه. هحط عليهم زيت ويلا بينا نفتح الاتنين التانيين اللي متطريين. هنا ما طلعش منها اهو غير القشره اهي فاضيه خالص. الاتنين التانيين نفتح واحده بس بلاش الاتنين. هنجيب مناديل وهننضف. نفس الحكايه، هشيل الراس اول حاجه خالص. خلاص اتشالت. نفتح نشوف البطروخ. هنا البطروخ انشف من التانيه، برضو نشيل من حواليها الغطا ده. وتاني واحدة. بصوا فص الفسيخ ولونه. حطه على الفسيخة تاني، انا ما بحبش ابوظ شكل الحاجة اهو. بصوا شكلها كلها على بعضها عامل ازاي. انا بنضفه دلوقتي. صراحه انا ما بحبش الحته بتاعت الجنب دي عشان بتبقى فيها فاتس، والناحيه التانية نفس الحكايه. انا متاكده ان في ناس كتير زيي في حتت كتير ما بتحبش تاكلها، وعلى العكس تماما في ناس ممكن تاكل ديل الفسيخ كده. نص الفسيخه بطرخها. احنا اتولدنا من هنا، شفنا الفسيخ من هنا وكلناه من هنا. في اللي حبه وفي اللي ما حبوش زي اي اكله، بس ده من اصول عاداتنا وتقاليدنا وتربيتنا. متعودين على طعمه، متعودين على ريحته، متعودين على شكله، يعني جزء من الثقافه والتراث بتاعنا. وادي القشره نضيفه فله. هغسل ايدي وارجع عشان ندوق ونشوف انه فسيخ فيهم طلع مظبوط اكتر. قبل ما ندوق الفسيخ محتاجه طبق، زيت، خل، ليمون، شويه من الفلفل الحراق،
وده طبق بس عشان الدوقان، انما لما بنبقى نقعد ناكل فسيخ نعمل بقى طبق كبير كده فيه كل الحاجات دي بس اضعاف مضاعفه. بصل مقطع ورشه ملح عشان تعادل طعم كل ده مع بعضه. نقلب كويس قوي حتى يختلط الزيت بالليمون والخل، وبيحصل اختلاط. ليمون، بصل اخضر، بصل ابيض او احمر يعني اللي انتوا عايزينه، فلفل حراق، وعيش. الفسيخ المطري، الفسيخ اللي مش مطري. وكده الفرعون العاشق جاهز للاحتفال. فين شوكتك وسكينتك مسعود؟ يعني ممكن ياكل لحمه بايد اي حاجه بايديه، يجي عند الفسيخ بالشوكه والسكينه. طيب لازم انا معلومه برضو، هو الفسيخ على فكره لما بيتعرض للهواء لونه بيتغير. فسيخ نغمس كده حته بصله. حلو قوي بس ناقص ملح. ملح قليل. بس هو تسويته حلوه بس طعمه حلو قوي. انا لسه ما قلتلكوش احنا قعدناهم كام يوم، انا نسيت. ماشي كويس، احسن سسبنس. خلينا في الاخر بقى هقول لكم هم قعدوا كام يوم. ندوق التاني. يلا. حلو قوي ده، تصدق قوي. هو ده. هو الفرق بينهم مش كبير، ده اطرى وشارب الملح اكتر. ندوق البطارخ. هنا عشان الملح قليل فمش واصل للبطارخ، فغالبا كنا محتاجين نزود ملح اكتر، فخلينا ندوق البطارخ بتاعت ده ونشوفها وصل لها ملح ولا لا. التطريه بتوصل الملح اكتر، فبتفتح الانسجه، بيوصل الملح لكل حته. انما اللي مش مضطري محتاج ملح اكتر بكتير، واعتقد بقى محتاج يقعد في وقت اكتر، بس هو لو قعد وقت اكتر من كده هينشف. اعتقد يعني المناسب اكتر للبيت اللي هو المضطري ده هيبقى مناسب اكتر ان هو يعني للتصنيع، يعني لان هو كده كده بيتحط فوق بعضه كتير، بيبقى الملح مرشوش عليه على كل طبقه. لكن في البيت اعتقد ده هيبقى مناسب اكتر يعني. طيب يا جماعه، بتوقيت الفيديو اللي احنا مصورين فيه احنا دلوقتي 29/12، ده اتملح يوم 9/12، فهو بالظبط قعد 20 يوم. افضل ان انتوا تعملوا اللي مضطري عن اللي مش مضطري، اعملوها مظبوط زي ما قلناها في الفيديو. وانا مبسوطه جدا ان في كتير جدا جربوا الفسيخ بالطريقه بتاعتي او يعني مشيوا على الفيديو بتاعي ونجح معاهم. ويا رب اكون رديت على كل اسئلتكم اللي انتوا سالتوها في الفسيخ. اعتقد كده خلاص غطينا كل حاجه، وده ما يمنعش ان احنا هنعمل فسيخ تاني مع بعض. الفسيخ اللي طلع عادب او طعمه الملح فيه بالنسبه لنا احنا مش كفايه، طبعا مش هرميه وهيتاكل وكل حاجه. هرش عليه شويه ملح بالزيت اللي هو فيه ده كده، هحطه في برطمان ويتاكل على طول تاني يوم. اما ده بقى فاحنا هناكله دلوقتي حالا مع الحاجات دي كلها. وكده نكون عملنا الفسيخ بطريقتين. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، ونشوفكم الفيديو الجاي، وتكتبوا لنا في التعليقات اذا كنتوا هتملحوا فسيخ ولا لا.